Normal كرهنا بيتزا carrée، نحبوا بيتزا fromage، بيتزا كروفات، الله يسهل عليهم. صح، كاع les pizzerias تاع البلاد، serveur عليك يشنف وتزيد تسنى ساعة باش مع الاخر يجيب لك بيتزا تقول لك تاكل في ساندويتش طوماطيش. ايه، ونسيت البيتزا تاع ديليفري، في التصويره حاجة وكي يجيبها لك حاجة كاع واحدة اخرى. وتزيد تخلصها بقرة وبنتها. يا بدراهمي وما كليت بيتزا بنينه، خلاص عليا نضرب بيتزا تاع الدار ونقول يا سلام. صاحبي، لا عندك دراهم كره في ايطاليا. ساعة صبروا يا جماعة، فهمونا وحنا علاش رانا هنا اليوم؟ اسمع، وجاي. وجاي. هاك سمعتو، ازرب ازرب، هاك جاي. يا ترى شباب راكم جايبينها شوية، كيما راكم تسمعوا الحالة راهي مقلبه برا. وجدت لك كاتالوج تاع بيتزا يا مولاي، عندنا fruits de mer، merguez، 5 fromages، marguerite، viande و poulet. سمحوا لي، وهادو ما شكون؟ هادو les fournisseurs يجيبوا لنا سلعه يا مولاي. دحمان fournisseur تاع الحوت، سيدي علي fournisseur تاع الخضرة والفاكهه، بوعلام تاع البيض والفرماج، وتوفيق تاع اللحم والدجاج. يعني راك تقول لي نخرج للشعب راسي مرفوع وما نخافش؟ راك سير من روحك، راك على بالك لو كان تبهدلني واش ندير لك؟ راسك يطير.